أيها المسلمون، إن الفجوة بيننا وبين النصر واسعة إن سلكنا هذا المسلك، لأن للنصر شروطا لن يتحقق بدونها. اسمعوها من قول من بيده ملكوت السماوات والأرض وبأمره النصر والخذلان. يقول الله تعالى: ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. أيها المسلمون، من الذي ينصر الله؟ استمع إلى الجواب من كلام الله: الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. المستحقون للنصر هم الذين إن مكنهم الله في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر. لا يحملهم التمكين في الأرض على الأشر والبطر، وإنما يحملهم على الصلاح والإصلاح. فاتقوا الله أيها المسلمون، وأنيبوا إلى ربكم وأقيموا شريعته، وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. اللهم إنا نسألك في مقامنا هذا أن تنصر المسلمين المجاهدين في سبيلك في كل مكان، وأن تطهر المسجد الأقصى من اليهود والنصارى والمنافقين.